السلامة البنات، كي دايرين كاملين؟ لاباس عليكم؟ واش كتعاودوا بخير؟ يوادي بدون مجاملة على اختي رتيبة، والله العظيم الا انا كنقولها كاع بلا كاع هادشي، والله الا انا استفدت منها. كنقول معلمة ما معلمة والو، والله الا استفدت منها الكثير تبارك الله. غير هضرتها حلوة وزوينة، واي حاجة دارتها زعما كدا ديرها بالصدق وبنية، زعما كنستافدوا منها. استافدنا منها في الصراحه، لا في التدبير المنزلي ولا في الاقتصاد ولا بحال شي ديال الكوفيتير فلفله كي ترقديها. المهم كاع كل بما تيتعلق بالكوزينه تبارك الله عليها، تبارك الله عليها. انا بعدا كنهنئها من هذا المنبر، والهلا يخطي علينا. وكي قلتي يا اختي امينه الله يكثر من امثالها، صراحه زعما فاتنا وزعما في صالحنا، وكل اي حاجه كنجربها الا وكتصدق ديالها تبارك الله عليها. الله يخلي لها وليداتها، والله يجعلوا لها حتى هي في الميزان المقبول، وحتى انا ويا في خاطرها فهاد. الله يدخل على هذا الشهر المبارك عليها وعلى وليداتها بخير. انا بديت يلاه بديت جمدت الفريج، جمدت الليمون، جمدت شويه ديال الميرنا، جمدت شحال من حاجه جمدناها. هي زعما كتوريك كي تقتصدي، كي تدبري، زعما اللي ما كتكوني كتعرفي تبارك الله كتستافديه منها. الله يخطيها. شكرا اختي رتيبه بزاف بزاف، الله يخطيك. وحنا مازال غاديين معاها الحمد لله، والله الا شحال من حاجه استافدنا وغاديين معاها تبارك الله. والله الا غاديين معاها دابا في الطريق في داك الشيء، والله الا مزيان. شكرا بزاف، الله يخطيك رتيبه اختي. مجمده شويه ديال الميرنا، راه كيشتي الميرنا حتى هي كناخد دابا الحوت، عرفتي كيكون غالي في رمضان. وجمدت هذاك اللي شتي مقطع، راه الاناناس، كانت عندي واحد الاناناس تا هو لقيتو كيتباع رخيص، قطعتها. ومجمده الحامض ديالها، بديت كناخد الحامض تا هو كيكون غالي في رمضان. هادشي اللي جمدتها حبيبه رتيبه. ما بالنسبه لبنتي راه غدوز معايا رمضان، انا اللي كنجمد هي راه مدوزه معايا. هي الجلبانه ما جمدتهاش. بالنسبه لهذوك الكرافس تا هما والربيع حماص باقي يلاه بديت في التحضير. يلا رتيبه ربي يخليك اختي، شكرا. سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هذا هو التحدي اللي عطاتنا اختي رتيبه على قبل شهر رمضان. الله يجازيها بخير. المهم دايره معنا فوق من جهدها، كنشكرها بزاف بزاف. تعطينا بزاف النصائح، والحمد لله ملي شاركنا معاها في الجروب ديال في الواتساب، الجروب اللي دايره، ملي شاركنا معاها الحمد لله استفدنا منها بزاف ديال الحوايج. حتى شي حاجه ما بقات كتضيع، وحتى شي حاجه ما بقات كترمى. كنشكر اختي راتبه بزاف بزاف على المجهود ديالها اللي دايره معانا. كنشكرها بزاف بزاف، وبالنسبه لي انا استاذه ديالتنا. كنشكرك اختي راتبه بزاف بزاف. المهم بالنسبه للتحدي البنات، عندي مطيشه درت منها، طيبت منها، لحت منها في الفريغو، طحنتها ولحت منها في الفريغو. خديت منها، درت منها مطيشه ديال الحك، درت منها لاصوص ديال البيتزا، جلبانه، الفول، الحمص كما كتشوفوا، والخبيزه. وبالنسبه للحامض الليمون حتى هو لحتو هكاك، ما عصرتو ما حتى شي حاجه. وعندي الحامض، عندي عفوا الليمون معصور حتى هو في الفريغو. واللحم شي حاجه مكونج ليها، وشي حاجه يلا عاد شريتها اليوم، عاد صايبتها، عاد غنلوحها في الفريغو. وكنشكر اختي راتبه بزاف بزاف. وبالنسبه للربيع اللي لحت لكم، اللي لحت لكم البنات، داك الربيع عطاتو لنا اختي راتبه، الطريقه اللي عطاتنا اختي راتبه تبعتها ودرتها وصدقات ليا 100%. هذا الربيع اللي لحت لكم اللي لحت لكم في التصويره ديال 20 يوم، الطريقه اللي عطاتنا اختي راتبه، كتاخديه وكتقطعيه، كديري فيه معلقه الوسط مع في البلاستيكه. هاد اللي فات التصويره هذا 20 يوم هو عندي، هانتوما كتشوفوا بحال يلا خديته. وصراحه اختي رتيبه دايره معنا فوق جهدها، وتنشكروها بزاف بزاف. شكرا اختي رتيبه، والله يكمل عليك بالخير. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. الحمد لله جيت نقول لكم اليوم بان بالفضل تاع اختي رتيبه والجروبات ديالها استطعنا تعلمنا شحال من حاجه. الحمد لله، الله يجعلها لها في الميزان المقبول. تعلمنا معها شحال في المسائل، في التدبير المنزلي، في الاقتصاد، في الميزانيه، الحمد لله في كل حاجه. والحمد لله بمناسبه
بمناسبة رمضان وهذا الموسم الحمد لله تاع اللي احنا فيه دابا، موجودة اي خضرة موجودة، استطعنا باش نجمدوها جمدنا ونخزنوها جمدنا جلبنا الفول، القوق الحمد لله توا جمدناه، الفواكه جمدنا من الليمون، جمدنا الفريز والحمص على رمضان ان شاء الله حتى هو، والقزبر معدنوس الكرافس حتى هما جمدناهم، ومطيشة تاع رمضان كلها جمدناها حيدناها بعدا علينا، بعدا ما حدا غير رخيصة الحمد لله، ما حدا دايما في رمضان عرفت الأثمنة كيفاش كيوصلوا في السما، الحمد لله دابا دايرة غير درهم ونص 2 دراهم الحمد لله حيدناها علينا حتى هي، ايوا الحمد لله. وحنا باقي دابا في سميتو اللي بانت لينا راه الحمد لله غنحيدوها علينا، ودرنا الكونفيتور مع حد الليمون موجود تا هو جمدنا تا هو، درناه في عقمنا وحيدنا حتى هو علينا، ايوا الحمد لله. نرجع على في ميزان القبول الحمد لله، تعلمنا معاه شحال من حاجه، الله يجازيها بخير والله يجازيها عنا بخير يا ربي، ويكون منا يا ربي ويكثر من ابتلاء. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نقول لكم البنات بالفضل ديال اختي رتيبه والجروب ديالها استفدنا معاه بزاف د الحوايج، الله يجازيها بخير، بحال التدبير المنزلي، بحال كيفاش نتصرفوا في الميزانيه ديالنا، بحال الاقتصاد، الله يجازيها بخير، بحال هذا الموسم هذا اللي متوفرين فيه جميع الخضار، استطعنا باش نجمدوا الجلبانه، باش نجمدوا مطيشه اللي تكفينا في رمضان كاملها اللي هي رخيصه، جمدنا القوق، جمدنا الليمون، جمدنا الفريز، جمدنا الكرافس المعدنوس، جمدنا الحمص ديال رمضان ان شاء الله. مع في رمضان راه الاثمنه كلشي تيغلى، الحمد لله على هاد الجروب اللي هاد السلعه ديالي تقامت عليا ب10,000 ريال، تقديت فيها السلعه كامله اللي تكفيني في هاد الشهر كامل، كامله السلعه كاع اللي تخصني في الدار تقديتها، والفضل تيرجع لاختي رتيبه والجروب ديالها اللي علمتنا كيفاش نقتصدوا وكيفاش نتصرفوا في الميزانيه ديالنا، الله يجازيها بخير، الله يجازيها بخير، كثر من تالا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الأحوال طيبة؟ واش راكم مبروكة؟ الله يدخل عليكم هاد الشهر هذا بالصحة والسلامة والمغفرة إن شاء الله. بالنسبة لهاد القضية هادي ديال الأخت مريم اللي معانا في الأقصى، وعلى حسب الظروف ديالها الخاصة ما قدرتش أنها تشاركنا في هذا الفيديو والله يحسن العوان. المهم بالنسبة لهادو هما المشتريات ديالها باش تستقبل الشهر الكريم ان شاء الله، شهر رمضان، واللي كيتكون من جلبانة والفول اللوبيا القرعة مطيشة، هادو كاملين وجداتهم باش ديرهم في الكونجيلاتور، وباش ان في شهر رمضان ان شاء الله تلقى ان كلشي عندها يكون واجد و اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله. الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة وجميع المسلمين اجمعين. سلام بنات، لاباس؟ بالنسبه للتحدي اللي دايره لينا اختي رتيبه في الاقتصاد، التحدي ديالي هو هذا: صوب السمن بالطريقه ديال اختي رتيبه، حيت ما كنتش كنعرف ليه. غسلت السمن مزيان بالماء والملح وصفيته، من بعد دلكت مزيان، دلكته في قصريه درته في بواطه وخشيته مزيان، ما خليتش الفراغات وسديت عليه. دابا شي 15 يوم حتى يقرب رمضان ان شاء الله عاد نحل عليه، حيت اصلا صايبته على قبل رمضان. وبالنسبه للفريز غسلته وقطعته ودرته في بلاستيكات ودرته في المجمد ووجدته على قبل رمضان. بالنسبه للدجاج شريت 4 دجاجات بثمن 260 الكيلو، كل دجاجه فيها 2.5. قطعته وخبيته في المجمد حتى هو. وخديت 3 كيلو ديال الصدر ديال بيبي، قطعته على شكل قردة حتى هو درته في بلاستيكات درته في الفريغو باش هادشي فين ما نبغي نلقاه موجود.
كنبغي نشكر اختي راتبه بزاف على هاد المجهودات اللي كدير معنا والنصائح اللي كتعطينا، وكنتمنى لها المزيد من العطاء. اختي لهلا يخطيك علينا.